هتاخد رنجه بس اهم حاجه يا استاذ احمد. ازازه خل يا عم. ها ازازه خل. هتاخد رنجه؟ لا اخد رنجه. احلى ازازه خل يا استاذ احمد. ام 6 جنيه ب 5 جنيه بس. حبيبي يا غالي. حبيبي يا استاذ احمد. وينتهي من المستغلين اللي بيستغلوا الناس. ايوه. الكام بيضه ب 10 جنيه يا استاذ احمد؟ 6 ب 10. عشان خاطرك يا استاذ احمد. تسلم. حبيبي. صوت طبعا كده. انت هتلاقي الفيديو دلوقتي واضرب في المليئة. ايه